قصيدة الشهيد. أول مرة مهداة إلى ابن الشهيد فارس جواد وشهداء العراق، وإلى مدينة الكحلاء، مدينة الشهداء، مدينة المؤمنين، إلى مدينة الغافية على نهر من الشهداء، وكل مواكب أهالي ميسان اللي توجهت إلى سامراء، وكل في هاي ليلة الشهادة إلى كل شهداء العراق. وهذه القصيدة يا أبو حسنين هي لوحة، عبارة عن لوحة لأم عندها، هي أم عندها طفل يتيم، أبوه شهيد. فهذا الطفل كبر وجاء قام يشتغل في مدينة الصدر. هذا الشهيد شهيد الإرهاب الطفل. هذا الشهيد من يرجع للبيت يجيب وياه العلاقة، يصير اكو غدا، من ماكو علاقة ماكو غدا. فذاك اليوم صار الانفجار اللعين في مدينة الصدر. انتظرت وقت الغدا ما اجى الطفل. الله أكبر. فإذا لا اجت العلاقة ولا اجى الغدا. فبقلب الوالدة هرعت إلى منطقة القيارة، لقت العربانة مفلشة ليف كان يشتغل بيها وهو ماكو. فاجت وقفت يم مستشفى شوادر، لقت المأساة الكبيرة. فقالت أنا الوالدة الحاصدني كف البين، ومرواح الليالي النوب ذراني، قفل باب العسر ما يسر دق الباب، يوفق الله الحزن بس هو زاراني. فرش عد باب قلبه وقعد بيه قعود، وتربع على القلب ما ساعة عافاني. الله. دوخني الوقت ما قمت واشد الصار، ودولاب الدهر راد ودفراني. يجي ماين العوز، يجي ماين العوز بغير دقة باب، ولا عاتبت مرة وسمع جيران. أنا أمك أعاند لمن يعلى الروج، ولا مرة اشتبه وندار سكان. الله. أنا أمك كحيلة تروط حدر القاع، ومن نتعب ألوشا معدن عناني. ألعبج بيها قوة وذيك تدفع هاي، ولا بين شخط بثياب وجداني. الله. ألعبج بيها قوة وذيك تدفع هاي، ولا بين شخط بثياب وجداني. ألعبج بيها قوة وذيك تدفع هاي، ولا بين شخط بثياب وجداني. بعد خشلي وأثاثي وحتى سقف البيت، وهيلا على الوقت لولا الثقردان. الله. متانيتك عمر، متانيتك هرش ومسدي ويا الروح، وباحورة قلب يا عمر ليتان. قهر تنحت لهات وريج ذبحة موس، ولا فكيت حلقة وتمتم لسان. الله. أنا بيضة عرض وحسبي رغن مهيوب، وبالنوماسة مشط شارب اخوان. الله. من تغبش أرشن ما يعد مكفاك، وذاك اليوم أحس الماي شواني. قالوا الانفجار وضمت ماع الكون، ما ادري شلون جيت وشن هو الدان. الله. وقفت على النعوش ويا ابنهن هواي، لكن قلب اللي كمني وهو دلان. الله. كظاني من ايدي وانا مغمضة عين، وعلى نعشك يا يما صلاله جابان. قلت لهم اعرف وعندي بي نيشان، وصدقوا ما يخيب ويخطي نيشان. قلت لهم اعرفه وعندي بي نيشان، وصدقوا ما يخيب ويخطي نيشاني. راح اوقف واصيح بصوت هالولاد، ابني يهد قبل ما يلفظ لسان. الله. راح اوقف واصيح بصوت هالولاد، ابني يهد قبل ما يلفظ لسان. ابني من ندبه يقول عد عيناك. الله. يشق لاحنا عشو يصيح هذان. الله. ابنه هروش دفله وفن حيايه عيد. تتجاسر تلوح ذيال بستاني. الله. مثل زينب صحت من يوم طاح حسين، يا رب يتقبل هذا قربان. الله. يا رب يتقبل هذا قربان. الله الله.